صلوات الله وسلامه عليه. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. المداخلة ديال تاعت sur les réseaux sociaux. يعني تبت هاد les réseaux sociaux تبت هاد les avantages نسن les inconvénients ainsi ولا نوجد دي solutions كيفاش يعني باش يعني غادي نافيغا هذا وحدي ما غاديش كيفاش يستعمل يعني بصفة عقلانية أو les réseaux sociaux. Les réseaux sociaux c'est un ensemble d'individus ou d'organisations يعني c'est des méthodes تنلاقيهم dans un espace public liés par des interactions sociales régulières. يعني تنلاقيهم ils échangent des informations de chat يعني discuter en temps réel en différé يمكن مثلا هادوش دي زيدي مثلا نافي سير كل بوا مثلا سواء في الدين في السياسة نابورت كاي سوجي يديمارو هنا مع استيصاميس هادوش دي كومونتير هادوش دي جيم ماشي غير يسمى لايك دي جيم فوالا غروسو مودو كاع تيكم تسمى لي ريزو سوسيال المعروفين كاع عند فيسبوك عند تويتر عند انستغرام سناب شات بيريسكوب نغلب توكا نغلب لي ريزو سوسيو اني لان يعني انتريسون دا واحد اليوم لي ريزو سوسيو سي يعني لديس الجانب الايجابي لديس بيان سور مساوي من بعد نفصل مره كاع اون ديتاي يعني بار لا سويت لي زافونتاج نجم ننهي بلي سي تمثيل دو كومونيكاسيون يعني سواء يعني دي زامي دو نيفو ناسيونال ميم انترناسيونال حد مثلا غير سامي ما غير كنا ممبر دو لا فامي ليترونجي اللي يجي يسول معاه صالات اون طون ريال مثلا يسول مع التليفون داخل يسوفي جوست دي كونيكسيون انترنت يعني هون تو لي ريزو سوسيو بيان سور سون بازي sur le web يعني سحقين كونيكسيون انترنت كيف مثلا ديجا غير مثلا كوميونيتي مثلا مع ان جروب باش نتسول sur un sujet باين سي با مثلا ان سونتر دانتيري مثلا مرة دي مثلا مع شوفي مثلا رومات باغ اكزومبل هاد الجملات سيول غير هادوش يبارطاج لور اكسبيريونس اي تو سا عندي اوبجيكتيف وكان يعني لاش لي ريزو سوسيو باسكو لان مثلا دي زيكسبيريونس لان مثلا توجد دنمارك مع لي ستازوني مع كندا مع لان ونتسين فالكونت هادي عادي مارو كاع ميدان كونيكتي ساين جروب اني يا ان انتيري كاع كوم هاديس هاد بنادم ديس ابدا كل كاين تيشي مارو ليكسبيريونس هادي زافي دونك سي ان افونتاج واني دي ريزو سوسيو كمل دخ نجم مثلا اللي كاين هاديش دي زوتي مثلا سي ان اوتي بيداغوجيك يعني نجم تبارطاج دي زانفورماسيون سور n'importe quel domaine, l'informatique, l'agronomie, parmi les avantages, surtout في العمل الجمعوي جار الهيئات الانترمدنية يعني تجتمع كاع بالمصاب يعني ça facilite beaucoup la coordination, la coopération ensemble, la synchronisation مثلا surtout بتغرس مثلا دي ميتينغ مثلا دي كلشي مع قلنا ان ايفينمون بروغرام ندخلوا كاع مع بعض تخدم مثلا سفايبر تخدم دي جروب فيسبوك باغ اكزومبل او لي ريزو سوسيو نستعمل يعني اون طون ريال ميم كاين لا ليترونجي دي جيما دي كوبيرا دي جيما دي شاب تلقى الناس دي عاونه دي يعني جيما نستعمل ان نسحق يعني في العمل الجمعوي il y a la liberté d'expression يعني n'importe qui دي جيما ديكسبريما تيسرا ديك المنبر باش دي جيما قسم يسرا تيسعقد مثلا مع ينيدين ولا لان دي جيما دي يعني دي بارتيسيبا dans la يعني l'opinion publique par exemple مع la société par contre bien sûr la diffusion d'informations diffuser n'importe quelle information que ce soit يعني ديك الدومين باين مع لا كولتور مع يعني لان نابورت كال انفورماسيون لازم تديفيزا يعني غير لافونتاج تديفيزا لو جو انستانتانيمون فوالا كمل دخل لي ريزو سوسيو دي وحدين دخل ناسي لي بيرسون اجي مثلا كنا اللي تحس سا سوليتود مع سيزولمون دي جيما دي كونتاكت مثلا غادي مون دو فامي سيتو تاع نيترونجي باغ اكزومبل دي ميسيو تارواس دي ميسيو et membres de la famille, c'est de garder toujours le contact مع سن
des personnes à mobilité réduite, ils sont handicapés par exemple, تحس la rupture des liens sociaux, تجبن grâce à ces réseaux sociaux تجبن تكون يعني في المجتمع il y a un avantage surtout غادي يجي تاع d'inconvénients. Et quelqu'un qui cherche un boulot par exemple, un ingénieur franchement il faut ماشي يدي في l'université par exemple يتكلف خدمت ماشي السم سيدي بوستيلا مثلا السي في سيتيزن باش يكون ان بوست généralement les gens ils recrutent رغبن بالتايرس لا باج par exemple بتا يجوا parce qu'il ils peuvent étudier la personnalité à travers les postes est-ce qu'il fait des fautes d'orthographe parce que رغبن بتا ديزيدي اسكو يخدم لا سوسيتي مغوغو par exemple est-ce que يخدم اسكو travail d'équipe مغوغو est-ce qu'il est motivé على حسب الناس ما يقل باسكو اللي يسولي راس بوليتيك المهم كل تو ديبون البوست اللي يخدم البوست ديس يعني نجم السن يعني لو كوتي سوسيال كيفاش اللي يجيرا sa vie sociale donc voilà c'est pour le réseautage d'affaires il y a des réseaux sociaux spéciaux dédiés pour le professionnel comme مثلا LinkedIn Vidayo par exemple c'est des réseaux مثلا soit des offres d'emploi ou demande d'emploi تناديني يقول مثلا انجينيور تخدم تجيك كاع السي في يزيدني تاعز كوم سيرتيفيكاسيون تاعز كوم ديبلوم سون باركور يونيفرسيتير ما كلشي كاع يجي يخدم تقراس كوم بروجي تو سا باش كتيني قاعد سي عاد تجرب ميت ناس كان ديجا يعني مثلا كومباني مثلا انتريسي سيرفيس مثلا دابا غير ان بروفيل كي ريبون على البوزوان رو سي زافونتاج سور لي مارو سي لي انكونفينيون les inconvénients en tout cas de نغلق le premier c'est la perte du temps تاع الوقت des internautes des jeunes adolescents une moyenne de 5-6 heures par jour quelque chose qui n'est pas acceptable surtout اللي خدام مثلا sûrement il y aura un manque de productivité والتالي واللي يخدم يعني كما لازم ما غادي يعني ستوجو ما يديرش كوم بالتالي موظف ما هذيك يخدم في الشركه مثلا يا مود دو برودكتيفيتي سي با بون يعني التي لا كارير ما même يعني du point de vue يعني الشريعه شرعا يعني aussi اللي يجي فينا شنو اموال انسو لي مارو سي كوتي سونتي ماشي السلم جينيرالمون تجد ليمير طافا عند ليمير بلوني مع ديال الشادو ترمي سكيفي هذا سي يرى روتاردمون دو سيكريسيون لا ميلاتونين si mauvais pas les tétaouins c'est la santé il va dérégler le cycle du sommeil يعني c'est des inconvénients pour la santé دخل سنسيو même du côté stress les étudiants au Canada بين un échantillon de 100 personnes je pense à mon entre 13 et 17 ans juste des prélèvements de sang à mon bien sûr خدمنا فيسبوك خدمنا النت 4 fois par jour تنسن وفين باللي l'hormone de stress le cortisol يتالي quand il reçoit des gemmes يعني surtout respect des amis يغلب c'est pas bon عاد des amis يغلب عاد quand il reçoit des gemmes يتالي le taux de stress يتالي أوني مع الوقت أون كورتيزول مع الوقت ما on parle de 10 ans par exemple مع الوقت سيجي diabète des obésité plusieurs يعني دي بسيو سنتفيقي شنو يشلك خدمة تفيقي وقتني على الموموني بصح après il y a des effets néfastes sur la santé en général donc même on toujours on نجم وبيعتو تفد قلنا غير شخصيه نرجسيه النارسيسيزموني يعني يخص يدسن الله بمدن كيفاش بدا نتحس المغال سي كوا يعني كيفاش نرقبت انت يخص منس يعني يخص يسن حب ظهر غير حب ظهر غير يخص مثلا يتعسى من جا كومونتير هذا جا باغ بوست يتكلم من دمزور هذه جيما وني ميم جماعي وجماعي افون ما ولي جماعيه غير يستريسي منس سواء داون لا كورتيزول التفاعل مع سواء يعني سي ان بروبليم دو سي جينيرال بار لا سويت دي بروبليم دو سونتي
même on la dépendance, l'addiction les réseaux sociaux par la suite كيف تجي la dépression مع الوقت toujours après 5-6 ans même disons بالك حتى disons elle c'est une de dépressif. Donc même si du point de vue réputation professionnelle انه الانتربريتور نضرب كيف تضر البوست مثلا بالك اللي يجوا ان بوست كي ني با mal placé par exemple si يعني il est pas bon pour son recrutement مثلا كلش donc il va affecter le recrutement مثلا la compagnie. Donc لان بعض دي بلوغور مع دي يوتيوبر مع سيتي سنابشاتور انه التفد نشر طاقه سلبيه غير رسم كلش سي با بون يعني يخلي كونتي دو سوا اشاك فوا طاقه سلبيه ني دوشتي ميم مثلا لا موتيفين انت مثلا بو دوني هذيك تاع شي كاع شي سامي لا كاع يزغاديس كلش دوني كاع الناس تما هذو تفدي يزغلوني هذيك الطاقه السلبيه هذه زوابر لا ديبوش اللي تبدا من اكرو سواء لي ريزو سوسيو يتعاشوا طول الفيرتوال باش اولو اللي عايشين موموني البريزونت اللي عايشين اللي تصور لا فيديو ني باش كتي بوستا يتخمموني واللي تعايشين لي فالموني ما الناس باغيين السوفونير ني باغ اكزومبل التفد يتخمم كيفاش يتيزن سواء تجي طون ريال مثلا تيجي في طون ريال يعني لايف مرات تجي ديفيري المهم هذه الان التفد يتعاش الحياه نورمال التفد كاع يتعاش طون لو موند فيرتوال دخل دي تيدا ماشي نيطور باغ اكزومبل سواء لي سيلفيني تدخل لي سيلفينيش 3 سيلفي يقري 3 سيلفي بار جور الا في حافه المرضيه الا غير سي مرضيه يعني با غير الخلل الناس يضطرب نفسي فوالا دخ كمل لانفورماسيون تنفهمش فيسبوك مع لي ريزو سوسيو اني با فريمون كريديبل يعني نابورت كي شي انفورماسيون ماشي شي اون هيستوار مثلا ما يجي يصرا دي هيستوار مثلا بور لوي شي دي دات معينه سي اون فوس انفورماسيون ما غادي نتحيلك واش كاع كوتي طابلا كاع اوت مثلا شتي بالك تبي تكون ديك المصدر مني دابا ديك المرجع معكم ريفيرونس خليني دونجي كاع سيرتو يبرسي الظلم يعني ينودون 13 ans parce que normalement Facebook déjà il commence يعني باش كنا تنسكريا يعاد بروفر ان كونت يعاد au moins 13 ans il a aussi trafiqué هذيك مثلا الى 11 ans 10 ans هذيك يعني ديك ان كونت هذيك فيك هذيك شي فوس دات دو نيسونس ماشي كاين جيما دي بينيفيس بروفر ان كونت انه جينيرالمون ديما تعدن دون لا بليتون الضحايا باسكو ils ont pas d'expérience ils cherchent l'expérience ils n'ont pas d'expérience qui fait tout le temps dans des cas de cyber-intimidation, cyber-harcèlement, parce que les signes sont derrière, parce que les Ferdinand ils cachent derrière un pseudonyme. Là, quand ils disent que il veut faire quelque chose de pervers. Voilà, donc généralement on brosse تتكرمن يقعوا بروبليمو والتجربه ديكسبيريمون ولا توليسي ولا غير فاس تجمعني دونك كيف ودرنا يقع صراحه لو شونطاج يعني سي شونطاج مع الابتزاز قناه الصراحه هذا تيب تاع زمرود اشيني فوالا مثلا ما يتخصصوني مثلا ما عرفتش ما بتوش شو الحاجه شوف فيديو مثلا فوالا ميمي توقعون البروم باسكو علاش انت داني سي ميساج كو جو في ادريسي لي بارون لازم تعس الفورماسيون il faut pas تجينا اراي واحد لا شومبر يخدم سوا ديسكتوب مع لابتوب مع تابلت مع سمارت فون نيمبورت يخدم واحد ستوني سي با اكسبت سي اناكسبتابل باسكو تو ترى هذه عيد تقرا خو مشكل كون لي بروبليمو لي سيكرس قيمه زاد عادي زعلك عادي ديما شغلون سيقيم ديما تيماركا افي او سميتها عاد سي اثر لا بيرسوناليتي سي عزامس دونك كيفي بوركوا ان سي داير باش هذه بينات هذه بي جادو شو دي سوليسيون مثلا كومون سورتو بيعتو مثلا سي لو كونترول بارونتال كيفو فير il faut installer n'importe quel desktop ou laptop l'un des logiciels mais des applications
باش هكا الجنة باش تكون في جنة